السلام عليكم، معكم فناير، تحياتي. على مقام البيت لكاع الاحبة كاملين. عواشركم مبروكه ان شاء الله، باش ما تمنيتو بالصحة والعافية وبزاف ديال النجاح. كما كتبغيونا راه كنبغيوكم. هادشي اللي كاين. تماما. صحيح. كما كتسمعوا لينا راه كنسمعوا لكم. كاينه. وكما كتحترمونا راه كنحترموكم، وهذا راه كان شعارنا منذ ديال 25 سنة ديال العطاء. كنا كنقولوها دائما، سواء كنزلوا من la scène، سواء كنديروا شي عمل، راه كنا كنقولوا باللي فناير ما عمرها غتكون بلا جمهورها العزيز. هادشي اللي تماما. كاين. وخاص الناس يكون عارفين واحد القضية بانه هاد ثلاثة الدراري تنامنوا واحد الايمان شديد بان العلاقة اللي تجمعنا مع جمهورنا كبيرة بزاف على اننا نختلفوا على كلمه. وتصنات لكم انتم راه من الحب والعشرة اللي دوزنا مع بعضياتنا سنوات. هادشي هادي. اللي كاين. هادشي علاش خاص الجمهور ديالنا يعرف بان النية ديالنا في الاغنية هو اننا نحتفل بالمراة المغربية. شفنا التفاعل، دخلنا الاستوديو، غنيناها مغربيه، حافظنا على نفس الموسيقى ونفس الاحساس ونفس الروح. ياك؟